السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم متابعين قناة سكيورتي عمان في درس وفيديو جديد. بداية الأمر أتمنى أنكم تضغطوا على زر اشتراك و like ومشاهدة جميع الفيديو. في هذه الحلقة راح أشرح لكم الجزء الثاني من كيفية تجنب اختراق حسابك، سواء كان حساب الانستغرام أو في الإيميل أو فيسبوك أو أيا كان. بداية الأمر طبعا كيف تتجنب اختراق حسابك، يعني كيف تسوي password قوي ضد التخمين، يستحيل تخمينه. يعني بعض الأشخاص يجيك يسوي password، مثلا يسوي رقمه، فيجي أي شخص آخر ويخمن ال password، يسوي مثلا رقمه، أو أنت مثلا يعرفك الشخص ويعرف رقمك بيسوي رقمك، فياخذ الحساب ويفتح، او انه يتجسس عليك، او انه يسرق الحساب، او اي شيء يسويه. فيجب انك تسوي password قوي ما حد يقدر يخمن ال password. في برامج كثيرة تخمن ال password، يعني قادرة انها تطلع ال password مالك، بس لو كنت مسوي password قوي ما حد يقدر يخترق حسابك. فلذلك يجب انك تسوي password مثلا يحتوي على كلمة، مثلا نقول capital و small، capital و small كمثال يعني، ويحتوي على أرقام، ويحتوي على رموز، مثلا نجمة أو at أو هذا الرموز، مثلا هذا الرموز. يكون ال password يتكون من capital، حرف capital، وأرقام ورموز. في هذه اللحظة تحصل password قوي وما حد يقدر يخمن هذا ال password، لأن في كثير من البرامج، برامج كثيرة تخمن password. فالهكر لما يحصل على ال password مالك فعلى طول يقدر يتحكم بالحساب، أما إنه يسرق الحساب أو إنه يتجسس عليك، رسائل ما رسائل، محادثات وهذه الأشياء. فأتمنى أنكم استفدتوا من هذا الدرس، ونصل إلى نهاية حلقتنا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.